رغم المصاعب اللي كاينه هنا، رغم المصاعب اللي كاينه هنايا. مرحبا مرحبا مرحبا. التليفون. اذا مشاهدي قناة شوف تيفي، كنحاولوا اننا نوصلوا لكم بالصوت والصورة اشنو واقع بدرب كبير. 10. الدراري اللي شافوا كيفاش طاحت. لا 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 لا، انت صغير، خاص شي واحد ولا شي كيفاش طاحت. عطينا تصريح، واخا يسمع الصوت ما غاديش نشوف. لا، ما كان حتى شي واحد حداها. هذا هو الصغير. ياك، ولكن ما تضرب حتى شي واحد. لا. لا، صغير هذا صغير، لا ما يبانش صغير. هذا هو جاي. اذا الحمد لله على لطف الله، لانه ما كانوش الناس. هي كانت هي دايرة بحال هكا، شوية ولات دايرة. ما كانوش الناس، كنحمد الله ونشكروا لان الناس ما كانوش بها، والا كنا غادي نطيحوا في مشكل اخر ديال الوفيات بحال اللي وقع في الحي المحمدي. فالحمد لله الدار كانت خاويه، فاللي ساكن في شي دار ايل السقوط، فكنتمنى من المسؤولين يتدخلوا ويوقفوا معاه ويديروا ليه شي مكان فين يمشي، لانه غادي نوليو في شي حاله اللي صعيبة بزاف اننا نخرجوا منها. كيف كان زقه 10. درب كبير، درب كبير. ان شاء الله تحت، ان شاء الله ما نبانش انا. الدار اللي حداها فيها الناس. لا، زقصه زقصه. لا، الدار اللي ملاصقه مع الدار اللي حداها فيها الناس ساكنين فيها. فن هذه جاي فن. اذا هما في خطر. هذه جاي فن، هذه جاي ريف فن. خويا. بغينا غير شي واحد يعطينا تصريح ولا معالجة معالجة. مشاهدينا الكرام. فينا واحد الراجل. اذا مشاهدي قناة شوف تيفي، كنحاولوا اننا نوصلوا لكم الحدث اللي وقع هنايا. فيعني الحمد لله، كنقولها وكنعاودها، راه الناس ما وقع لهم والو. مش جلابه اللي جاي كان. حتى شي، الله يرضي عليك اولدي، الله يرضي عليك اولدي. اذا الحمد لله ان الناس ما وقع لهم والو فقط دار، ولكن الناس اللي ساكنين في الديور راه ممكن حتى هما يطيحوا، راهم في خطر. انت كمون انت انا ضربتك. كلشي في الله. انت غنضرب روحك. كلا قيس اي اي اي. لا لا لا، صغيرة صغيرة صغيره. اذا هاد الدار طاحت في درب كبير، وراه ملاصقه معاها واحد الدار اخرى، والدار اللي ملاصقه معاها راه فيها السكان. فكنتمنى من المسؤولين انهم يتدخلوا باش يعتقوا الناس اللي ساكنين في الدار اللي في جنبها، حيت ممكن تطيح بهم، الله يحفظ، ما نتمناوهاش ليهم، ولكن راه ممكن تطيح بهم الدار. الله الله يحفظ. هنا شوية الدراري هذا، ولكن ما عندنا ما نديرو، حنا خصنا نقلوا الحدث بالصوت والصوره. انت ما كنتيش حاضر؟ لا لا، شي حاجة. شنو قال لك عشيرك؟ مشى يتغدى وغيجي. ياك، هو اللي حضر. الحمد لله من حتى شي حد ما وقعت ليه شي حاجه، راه الحمد لله على لطف الله. كانت يعني الديور قدام، الساس رشا، فمن طبيعة الحال اننا غنوصلوا لهذه الحاله. دوز يا حبيبه دوز. فمن طبيعة الحال اننا نطيحوا في هذا الوضع. راه خاص تدخل من المسؤولين، خاص تدخل من الناس اللي في يدهم القرار باش يعتقوا الناس من هذه الفواجع. راه ممكن الله يستر يوقع اكثر من اللي وقع اليوم بالحي محمدي. راك شفتوا، نقلنا لكم المشاهد المأساوية، راكم شفتوا شنو وقع. فما نتمناوش هذا الشيء يوقع في دروب اخرين وفي بلايص اخرين. الله يجازيكم بالخير المسؤولين، تدخلوا، راه الناس في خطر، راه الناس في خطر، تدخلوا. حنا كاعلام كنحاولوا اننا نوصلوا لكم الاحداث، فما تبخلوش على المواطنين وما تبخلوش على الرسائل ديالنا اللي كتوصلكم. الله يجازيكم بالخير، تحركوا تحركوا. راه هاد الشتا بينت بزاف ديال العيوب، بينت بزاف ديال الخبايا اللي صعيبة بزاف. هذا دار وحده ياك؟ غير دار وحده؟ نعم، مع صحابي. لاصقين وحده ياك؟ انا هادي وهادي حدا، انا جوج جات في الشوك. جات هي شوكيه، شوف. لا، خليك هادي يعطيني معلومات، شكرا له. هاي حيوان. حاولت انني نشوف تصاريح من عند الناس، لكن كاين غير الدراري، حتى شي واحد ما حضر، حتى شي واحد ما بغى ما كانوش حاضرين باش يقولوا لي شنو وقع بالضبط. فقط الانباء اللي سمعت واللي كتروج انه راه حتى شي واحد ما مات، يعني الحمد لله على لطف الله ما كانش ناس، ولكن كان ممكن يكون واقف شي واحد وطيح عليه، راه كان ممكن، والحمد لله انه ما كان حتى شي واحد، الحمد لله. عنده حاج عنده. إيه، دوز دوز الحاج دوز. عندك الحاج عندك. كنتمنى تكون شي حركة او التفاته من المسؤولين، والله العظيم، لان هادشي راه صعيب. راه الدار اللي في جنبها في اي لحظة ممكن تطيح. الله يحفظ، الله يحفظ. اذا مشاهدي قناة شوف تيفي، كيف ما كتشوفوا الحاجه. السلام عليكم، السلام عليكم. معكم صحفية من قناة شوف تيفي، جيت غير باش نقول هذا الخبر. السيدة ساكنة في الدار اللي في الجنب ديال هذه القطاع، ياك؟ ما خايفاش هي؟ راه خايفين اختي، خايفين. كنتمنوا الله يدير شي تاويل ديال الخير. اجي معايا اختي. كنتمناو الله يدير تاويل ديال الخير اختي. هضري، راه صوتك كيتسمع. كنتمناو من الله يدير تاويل ديال الخير. يعني نتوما في الدار اللي في جنبها ممكن انها تطيح ويوقع مشكل. كنتمناو من الله يدير انتي تاويل بنتها ديال ولا؟ الخير. هذه جداتي. جداتك. الحاجه، شنو تبغي تقولي للمسؤولين؟ انت دابا ساكنة في دار طاحت في جنبك الدار، تخلعتي ياك الحاجه؟ من 6 الصباح وحنايا خارجين، اليوم ما عندناش فين نمشيو. نمشيو شاد البيت، ما جيناش ولا نمشي، غادي نمشي ما عندي صحاش، شاد داك البيت 60 عام انا شاده، ولات ولادي كلهم شابوا، باقي لا الراجل، ماتوا لي اربعه الولاد ماتوا، ما بقيتش الخير. والمسؤولين، واش هاد السيدة فين غتمشي؟ واش هاد السيدة اليوم وغدا، الله يحفظ، ما نتمنى واش توقع طيح على الدار، راه حشومه، راه عيب وعار، راه حشومه نوصلوا لهاد الشيء. ما يجينا صحة لا والو. شنو بغيتي من المسؤولين يديروا؟ شنو تبغي تقولي لهم؟ ما عندي فين نمشي والو، ما عندي لا باش نكري ولا باش ما عندكش فين تمشي، غتبقاي هنايا. فهمت، كون عندي باش نكري كون خويت البيت وخليته، مشيت كريت بيت. الله يعطيك صحيحتك الحاجه، الله يعطيك. اختي، شنو تبغي تقولي للمسؤولين؟ رسالة اختي. عندي ما نقول. تقارتوا. لا اله الا الله محمد رسول الله، هذه هي اللي غادي نقول، لا تباني ما اله الا عندكش الله إشكال. محمد رسول الله. الحمد لله على كل حال. الحمد لله، الحمد كان لله. معايا ولد اخوها تا مسكين مضيق. خويا مريض. مريض، تيشد عنده واحد السبيطار، كان في السبيطار تيشد. ما عندناش اختي فين نمشيو، ما عندناش. وداك واسمو. عندنا الله في ملكه. لكن معايا. عندنا الله في ملكه. دخل تشوفي، دخل. غادي تدخلي تشوفي، دخلي اختي، دخلي دخلي اختي. لا في الشتاء ولا في الصيف. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. الله يكب علينا. فقط بغاو سكن لائق، سكن لائق، عيش كريم. راه المواطن بغى عيش كريم. الله يجازيكم بالخير. الراجل ما كاين ولا ما تاخذ ناكلو. فين غنمشي؟ فين غنتلاح؟ فين غنمشي؟ 60 عام وانا هنا في هذا البيت، فاش غنمشي؟ ما عندكش الحاجة فين تمشي. قاطعين عليكم الضوء الحاجة هنا. لا حيت يصوبوا في الضو برا. اذا مشاهدي قناة شوف تيفي، كيف ما كتشوفوا، الله يجازيكم بالخير. باقي يديو لك التليفون. المسؤولين، لا حبيبتي، لا لا، انا صحفية كنصور. ايه، واش باغيين يديو لك؟ لا لا لا، شكرا أختي، شكرا، ربي يخليك. يلا عاد عندنا. ربي يخليك، الله يبارك فيك، الله يبارك فيك. اذا مشاهدي قناة شوف تيفي، حاولنا نقل لكم الحدث بالصوت والصوره. الناس راها كتعاني في درب كبير. كنتمنى من المسؤولين يتدخلوا ويديروا الواجب. راه هذا واجب عليكم يا مسؤولين، راه فقط واجب. راه الناس ما كتطلبش شي حاجة اخرى من غير انكم ديروا الواجب ديالكم. كنتمنى انني نكون وصلت لكم الخبر بالصوت والصوره. كنودعكم في امان الله، نلقاكم في مباشر اخر ان شاء الله.